Bismillah, salam ala rasulillah, salam alaikum. Bonjour à vous tous, bienvenue dans un nouveau cours. Donc, toujours, comme d'habitude, on est toujours dans le projet en texte et documents d'histoire. Alors, aujourd'hui, Inch'Allah, on a une très bonne et intéressante leçon. اليوم إن شاء الله راح نشوفوا comment répondre à la question de réflexion du point de vue personnel. كاينة واحد la question راهي dans tous les sujets de bac, dans toutes les spécialités في السوجي تاع الباك وكل في spécialité وكل من 2017 ورواح راهي غير تجي يعني à chaque fois كل عام كاينه لا كيستيون داكوغ كل عام كاينه لا كيستيون هذيك واحد الوقت avant 2017 كانوا يديروا لا كيستيون تاع دوني ان تيتر تكست داكوغ كانوا يديروا لا كيستيون تاع دوني ان تيتر تكست بعدها سي بون تنحات من 2017 سي بون عادوا يديروا une autre question. Parfois, ils diront فيزوج يديروا donner un titre texte ويزيد يمدك la question de réflexion. واش معناتها la question de réflexion؟ هي question تحتاج التفكير، répondre à la question de réflexion. كيفاش نجاوبوا اليوم ان شاء الله على الكيستيون تاع التفكير. سموها ثاني question du point de vue personnel. يعني la question هذه la réponse تاعك تمد فيها le point de vue personnel تاعك. مي لازم شويه تفكير، c'est-à-dire ما تريبونديش ديريكتومون. صح. جينيرالمون على هاد دو بوين تقدر تاسيوري فيهم دو بوين داكوغ اسيوري فيهم دو بوين تاعك ما تشوف نوصيك في السوجي دو باك ما تعطيه حتى بوين ما تقولش هذه ما عليهاش بزاف هذه ما فيهاش بزاف لي بوين نخدم في الكونترون خير اخدم في كلش وين جاب ربي هذيك هي داكوغ ان شاء الله تلم لو ماكسيموم دو نوت ان شاء الله تدي اون تري بون نوت دونك اليوم ان شاء الله لازم نفهموا كيفاش تريبوندي وكيفاش تاسيوري انك تدي ان شاء الله باذن الله اون تري بون نوت في لا كيستيون هذه دونك par exemple, là, le sujet est baccalauréat 2017, أدب وفلسفة, donc LP, تاع 2017 هذا كنت روح معايا la question numéro 8. Voilà, on envoie des jeunes inconscients se battre contre les gens qui voulaient la même chose. Et يهز لك parfois, كيفاش تجي la question هذه؟ يهز لك une citation, على مقولة يهزها لك من le texte, d'accord؟ ويقول لك expliquer, كيما راه يقول لك هنا، شوف شنو يقول لك، expliquer en 2 ou 3 lignes ce que veut dire Noël Favrelière par cette expression. داكوغ يعني نويل فافوليير هو البيرسوناج برينسيبال هو لو هيرو تاع ليستوار اللي في هذا لو سوجي بالذات نورمالمون فات علينا كنت تروحوا تشوفوا لو كور نيميرو 1 دوك تلقاو اون بارتي دو تكست راني هدرت عليه ديجا فوالا دونك نويل فافروليير هذا كان فرونسي دوك نقول لكم فيت في برك باش هكذا باش تفهم الحاجه الاولى هاد لا كيستيون ماشي دائما يكون عندها علاقه بالنص ديجا هذه عندها شويه مهزوزه من النص سي فري مي لا ريبونس راح تكون من عندك تا داكور النص يعطيك السياق برك داكور فوالا مي لا ريبونس راهي تاعك تا يعني ما تهزش من النص ما تهز حتى حاجه من النص كلش من عندك تا تفكير تاعك تا يعني واش قال لك نويل فافروليير واش قال في لو تكست هذا enfin قال باللي هو كان ان سولدا فرونسي كان جندي فرنسي ومن بعدك مشتاش كي كان هنا اون الجيري شاف الظلم شاف لو جو شاف لانجوستيس شاف لو بوبل الجيريان مسكين عايش في الظلم ما فهمش قال كيفاه حنا دوكا كوم دي ميليتير كوم بوبل كوم دي جون دزونا حنا كنا ديجا درنا اون غير كونتر الالمان باش بور لا ليبرتي ومي دزو فينا نحاربوا في ناس ثاني راهم يحوسوا على لا ليبرتي D'accord. Voilà. C'est pour cela les gars on envoie des jeunes inconscients رانا ندزو في شباب غير واعي باش يحارب ناس يحوسوا على نفس الشيء اللي كنا نحوسوا عليه احنا اللي هي لا ليبرتي. D'accord. قال لك expliquer en 2 ou 3 lignes ce que veut dire Noël Favrelière par cette expression. Donc انت لازم تسيك تشرح واش حاب يقول. D'accord. Voilà. انا جاني شرحتها انا اون arabe. صح هذه اتونسيون دوك نعطي لكم دوك نديروا ان اكزامبل ونريبونديو عليه مع بعضنا داكوغ هذه راح غير تشوف برك دي زيكزامبل نروحوا باك تاع ال او لونغ étrangère دونك 2017 جينيرالمون تجي لا كيستيون نيميرو 9 ولا نيميرو 10 عند ال بي عند ال لتر فيلوزوفي تكون نيميرو 8 عند ال او جينيرالمون تكون 9 ولا تكون 10 ها تولى هنا تولى بلي ما تقراش لو تكست تقدر حتى ما تقراش لو تكست وتقدر تريبوندي عليه صح Les jeunes femmes et les jeunes hommes sont les décideurs du changement maintenant et les gardiens de notre planète à l'avenir. Ben تفهموا هذا ce n'est pas un texte historique هذا le sujet هذا c'est un appel d'accord يعني la question اللي تقدر تجيك في le texte historique ما تقدر تجيك في l'appel d'accord Les jeunes femmes et les jeunes hommes sont les décideurs du changement maintenant et les gardiens de notre planète à l'avenir. En deux هاي مهزوزة من le texte هذه en 2-3 lignes
Voilà, شوف في زوج سطور ولا ثلاثة. Dites si vous partagez cette affirmation de madame la directrice générale du l'UNESCO. انت قول في دو ولا تخوا لين قول رايك اسكو تتبارطاجي معها لوبينيون تاع لي جون فام ولي جون هوم هما لي ديسيدور هما لي ديسيديو هما المقررين تاع لو شونجمون هما حماة الكوكب في المستقبل. اسكو انت tu partages هذه l'idée تاع la directrice ماشي oui je partage l'idée de la directrice ou tout ce que non il faut quand même justifier c'est une affaire de réflexion لازم شويه تفكير d'accord علاش تتبارطاجي. Attention, me répondis, j'ai dit que oui ou non, bah c'est bon. Non, non, non. Il faut toujours justifier, il faut donner des arguments, il faut, voilà, il faut expliquer. Voilà. Ça, même les filières scientifiques, tu as bac 2019, et tu vois, selon vous, تكون numéro 8 ثاني عند les scientifiques généralement enfin يعني حبيت نقول لك برك باللي selon vous quels sont les moyens qui ont servi à informer l'opinion publique de la pratique de la torture pendant la guerre de libération nationale. حسبك انت شوف بلا ما تقرا لو تكست حسبك انت وشنو هما حسب ما تعتقد انت هاي قال لك سولون فو وشين في بالك انت وشنو هما لي مويان شنو هما الوسائل اللي خلاو لوبينيون بوبليك الراي العام يعرف باللي كاينه ممارسه على لا تورتور كانت كاينه ممارسه على لا تورتور خلال حرب التحرير باردون دونك ويزيد يقول لك فورمولي فوتر ريبونس اون دو او تخوا لينيا راك تشوف فوالا دونك صح. هاد لا كيستيون من 2017 ورواح هادي رانا 2019 تقدر تشوف اي باك من 2017 ورواح تاع توت لي سبيسياليتي دونك تلقاه باللي كاين هاد لا كيستيون. دونك اليوم ان شاء الله لازم نعرفوا كومون ريبوندر كيفاش ريبونديو عليها داكوغ صح. الحاجه اللي حبيت نقولها لك هذه سي اون كيستيون دو بوين دو فيو بيرسونيل يعني لا ريبونس تاعك وتاع زميلك ماشي راح تكون كيف سي فري بالك فو بارطاجي لا ميم ايدي ميم معايا انا كوم انسينيون ولا مع لو كوريكتور اللي يدير لكم لا كوريكسيون من بعد ميم هو يخمم بطريقه واحده اخرى ما يهمش ماشي شرط تجيب ماشي نيسيسيرمون اوبليغاتوارمون دير لا ميم ايدي اللي كاينه في راسو نو ليسونسيال. دوك نهضروا درك على المعايير تاع الاجابه تاعهم. الحاجه الاولى لا بيرتينونس دي زيدي باه تدي اون بون نوت لازم تكون ليدي تاعك بيرتينونت يعني ليدي تاعك سو رابورت تام يعني عندها علاقه بالموضوع صح. هنا قال لك نوليو هنا قال لك quels sont les moyens qui ont servi à informer l'opinion publique de la pratique de la torture. فوالا هضر على لي مويان عاود ديجا دار لك غرا ديجا ماشي دائما يدير لك الغرا داكوغ فوالا راني حبيت نقول لك قال لك هضر على لي مويان ما تبعتش داكوغ هضر على لي مويان شنو هما الوسائل اللي ساهموا انه تعرف الناس باللي كاينه لا تورتور داكوغ يعني ما تخرجش على الموضوع داكوغ ما قالكش شنو هما وسائل التعذيب ما جبتش تا ليليكتريسيتي لو سوبليس دو لو و لو شاليمو جو سي با نو قالك شنو هما لي مويان اللي خلاو الناس تعرف داكوغ دونك لا بيرتينونس دي زيدي كون تهضر الفكره تاعك تكون في الموضوع ما تكونش خروج على الموضوع بصحتك تدي ان دومي بوين على هذه ان دومي بوين. لا كويرونس تناسق في الاجابه تاعك الاجابه تاعك منطقيه متسلسله داكوغ فوالا شغل الفكره من وراها فكره لاصقين مع بعضهم متناسقين. تقدر حتى دير لا كويزون تستعمل لا كويزون باردون تستعمل شويه تاع لي كونيكتور لوجيك كرونولوجيك دابور انسويت بيان ف باسكو في كو كار بويسك دونك فوالا هاد لي كونيكتور ام يعاونوك باش تدي اون تري بون نوت لا كويرونس تاعك داكوغ او ميم طون نقدروا نهضروا على لا كوريكسيون دو لا لونغ تاعك لو كان تعود كوريكت ما ديرش لي فوت بزاف لي فوت d'orthographe les fautes de conjugaison ainsi de suite de syntaxe. هنا شوف ديجا رانا مديرين شويه لي كور تاع لا كونجوغيزون دوك تروح شوف في لاشين ولا دوك بالك في الاخر تاع لا فيديو ولا دوك ندير في لا ديسكريبسيون ندير لك لو لين باش تروح تشوف لا كونجوغيزون تعلم شويه لا كونجوغيزون راهي تعلمك كيفاش تكتب صحيح داكوغ او ميم طون كيفاش تفهم فوالا. La correction de la langue, la cohérence, la pertinence des idées, donc كل عليهم un demi point, d'accord. في الآخر خلاص عندك le respect du nombre des lignes demandées. احترام العدد تاع الأسطر اللي طلبهم منك، d'accord. طلب منك قال لك 2 à 3 lignes، ريبوندي تا في 2 à 3 lignes. تقدر تكتب 3 et demi، mais ما تكتبش 4 s'il vous plaît. donc ما تخرجش على الموضوع، تروح لك un demi point pour rien، d'accord. احترم الموضوع، صح. هذا كل وحده عليها ان دومي بوين. دونك هنا راح ان شاء الله vous allez cotiser 2 بوين، راح تدي 2 بوين تاعك. بارفوا لي لونغ اترونجير بارفوا ماشي دائما يديروا عليه 2 بوين اي دمي، داكوغ. فوالا يديروا عليه 2 نقاط ونص. كاين وحده من هذو لي كريتير يمدوا عليها 1 بوين. جو بونس لا بيرتينونس دي زيدي. دونك فوالا ها هي اون كيستيون.
هذه هزيتها من الباك 2019 langue étrangère sujet 1. La question هنا كنت ولا راهي numéro 10. Voilà, قلت لكم les langues étrangères يكون عندهم soit 9 soit 10. Donc سامية الخدي et زهرة ظريف font exploser deux bombes. هذه مهزوزة من le texte, d'accord. تقدر تريبوندي عليها بلا le texte. سامية الخدي et زهرة ظريف font exploser deux bombes. La femme algérienne a également, بعد point, c'est bon. La femme algérienne, donc شوف اللي دار le sujet ولا هضر معاك. La femme algérienne a également joué un rôle durant la guerre de libération nationale. Voilà. Dites en 2 ou 3 lignes. هاو قال لك le nombre تاعك. وهاو le thème تاعك. La femme algérienne a également joué un rôle. Donc le rôle de la femme algérienne dans la guerre de libération nationale. قال لك dites en 2 ou 3 lignes en quoi consistait le rôle. وشنو هو الدور تاعهم اللي كان كاين في هذاك الوقت. صح تقدر دير دوكا une pause وتقدر تسيي تريبوندي. Essayez de répondre s'il vous plaît. سي دوكا تجيب ورقه شوف نوصيك تفرج لي فيديو في اليوتيوب سورتو سور لا شين تاعي انا اسيي تكون براتيك باسكو قد ما تكون براتيك قد ما تكون اوبيراسيونيل قد ما راح تتعلم غير تتفرج برك راك تولي شغل ماكش تهزك باسيف داكوغ فوالا اسيي او موا دير اون بوز اسيي تهضر مع روحك اللي حبيت اسيي تجبد ابليكاسيون هذيك تاع جو سي با نوت باد ولا واش يسميوها اللي تلقاها في لابليكاسيون ثما في التليفون تاعك اسيي تكتب بالكلافيي تاعك اسيي دو ريبوندر داكوغ فوالا جو بونس راك درت بوز نورمالمون لا المهم لما درتش دير انا نوصيك توجور دير صح لا ريبونس تاعك صح راك عطيتك لي كريتير كبير عندك 4 كريتير يخي انك تكون لي زيدي بيرتينونت سو رابورت او تيم عندهم علاقه بالتيم بالموضوع لا لونغ تاعك الي كوريكت لا كوهيرونس تناسق مليح داكوغ وفي الاخر خلاص il faut respecter les lignes demandées parfois يقول لك ligne parfois يقول لك phrase donc ما تنساش la phrase elle commence par un point et se termine par un majuscule donc voilà دير له deux phrases ما ديرلوش deux lignes يعني deux phrases يقدروا يجيو deux phrases يقدروا يجيو في 5 lignes تقدر تكون لا phrase تاعك طويله بزاف ماجيسكول هنا البوان لهيه سي بون سي تو phrase complexe جاتك في 3 lignes نورمال صحيح كمل او قال لك deux phrases داكوغ ريبوندي كيما تحب مي كي يقول لك deux lignes يزيد سطور برك داكوغ او كاين فرق ما بين سطر وكاين جمله خلي بالكم داكوغ صح دوكا نعطيك انا ان بوتي تروك والله مش في تمرين تعلمته باسكو en même temps je suis un psychopédagogue نتبع بزاف لا psychopédagogie c'est pour cela la chaîne اسمها le pédagogue donc كشما واحد من تاع لا psychologie اللي هزيتها عليه tout simplement pour organiser votre pensée واش دير نسيو تا تروح الفeuille de brouillon تاعك هذه le jour du baccalauréat déjà قبل le jour du baccalauréat من درك كي دير لي سوجي فوالا ابدا تونطريني على هذا ليكزارسيس باش تولي لك اون ابيتود تولي لك اون ابيلتي تولي لك مهاره تولي فورفي تولي كي تشوف ليكزارسيس هذا تفرح باسكو تعرف فيها تريبوندي عليه صح ايماجيني بلي هذا فeuille de brouillon تاعك هذه الفeuille de brouillon تاعك واش دير ان سيركل وكتب فيه لو تيم تاعك رول دو لا فام الجيريان داكور ما تكتبوش الكل باسكو هضره بزاف رول دو لا فام الجيريان بوندون لا غير دو ليبراسيون كالا بالك صح من السيركل هذا هبط سيركل واحد اخر وسقسي روح لو رول دو لا فام الجيريان صح لو رول تاعها وين كان الدور تاعها وين تقدر يكون واش من دومين يقدر يكون الدومين تاعها لو رول دو لا فام الجيريان على ميزون يا اخي يقدر يكون او جبل يعني على مونتاني يا اخي افيك لي مجاهدين يقدر يكون dans la société en général d'accord رانا نهضروا bien sûr pendant la guerre de libération صح à la maison تزيد من هذيك لا بول هذيك à droite donc هذاك لو سيركل اسي تخرج منه في لا ميزون واش كانت دير لا فام دونك هي كانت تربي ولادها يا اخي بتربيهم على حب الوطن دونك l'éducation des enfants voilà pour l'amour de la patrie et ainsi de suite d'accord voilà préservation كانت تحمي التقاليد تحمي العادات الدين la religion la langue et ainsi de suite voilà كانت également elle cuisine pour les مجاهدين يعني من لا ميزون ماشي قاعده هكذاك برك دونك عندها خدمه كبيره في لا ميزون اكثر من في اي بلاصه داكوغ ليدوكاسيون دي زونفون انا تربي الاجيال تاعها داكوغ على انهم يحبوا الوطن ويكرهوا المستعمر كويزيني بون لي مجاهدين شكون اللي يدير لهم الماكله داكوغ فوالا صح ميم تقدر تقول كاشي لي مجاهدين في هذاك الوقت داكوغ المجاهد هذاك يكون دون لا رue لي سولدا انمي يجروا في عقابو دونك كاشي لي مجاهدين داكوغ هنا يا جماعة الخير واش حبيت نقول لك باللي كل واحد كيفاه يخمم ليسونسيال رانا نهضروا في موضوع فريد ليسونسيال تكون ليدي تاعك تهضر في الموضوع صح او جبل واش تقدر دير في الجبل تقدر تكون اون انفيرميير فرمليه داكوغ ممرضه اون انفيرميير داكوغ فوالا
وتقدر تكون une combattante. D'accord. يعني تهز السلاح وفوالا وتحارب معاهم. دون لا سوسيتي برا في المجتمع كي تخرج برا واش دير؟ تقدر تخدم لو ترافاي دانفيلتراسيون، تجسس، تسلل، داكوغ، اسبيوناج ما يفيقولهاش. داكوغ فوالا، تلعبها، دير الحيك تاعها، تخرج هي او ميم طون راهي تسمع، بالك ال كومبخون لو فرونسي اي انسي دو سويت، وتدي لانفورماسيون او مجاهد. داكوغ، والله مجاهدين. وتقدر ثاني تخدم ترونسبورتي دي زارم، هذوك لي زارم ماشي النساء ما يشكوش فيهم ايتو، دونك تخبيها تحت الحيك تاعها وتديه وتعقب لي زارم. داكوغ، من هذوك لي بوست بوليس ولا. داكوغ فوالا. هنا واش دير؟ عندك ان شيما الله يبارك كلميت بزاف لي زيدي، هاكا ركبهم دون زان باراغراف. واش تقول باغ اكزومبل؟ جو بونس كو تحب تبداها نوصيك الا قالك سولون فو ولا عاد ما عندكش بزاف افكار، اربح هذوك لي ليني تاعك بكلمه جو بونس كو ا مون افي بيرسونيلمون. داكور فوالا، مليح تقولهم هذوك باش تربح بهم ثاني شويه لي ليني، سيرتو ما عندكش بزاف كتبه، ما عندك بزاف افكار دونك اكتب هذه جو بونس كو ا مون افي. روح شوف لو بروميير كور انا درنا لا بريزونس دو لوتور، روح شوف هذيك لا بريزونس دو لوتور وابليكيها، يعني بين لا بريزونس تاعك، بين رايك انت ثاني. داكور لو بروميير كور راه فيها هذه. Le rôle de la femme algérienne. Donc je pense que la femme algérienne a joué plusieurs rôles, voilà, un grand rôle, d'accord, pendant la guerre de libération. Tout d'abord à la maison, elle faisait l'éducation des enfants et cuisinait pour les moudjahidines. Ensuite, au Djibel, elle était infirmière et combattante. Également, dans la société, elle faisait de l'infiltration et elle transportait des armes. Point final. مبروك عليك على تدي بربي ان شاء الله 2 بوان تاعك. داكا فوالا، هذا ما كان نورمالمون سي اون تكنيك تري فاسيل، تقدر دير بها اي حاجه هذه. داكا هنا بوركوا باش ما تقعدش تفكر في راسك لداخل والافكار تاعك مشوشه وماهمش مرتبين. هذا لو شيما يعاونك باش ترتب الافكار تاعك. داكا فوالا، جيسبر تكونوا استفدتوا شويه صح. دوكا نعطيكم كيلكو زيكزامبل تاع مي زيليف. فوالا هادو لي زيليف يقراو عندي، قراو عندي لايف دونك سور فيسبوك. هم كل واحد كيفاه دار، قلت لهم بلي ديروا لي شيما و انفويي بارطاجي دون لو جروب، بارطاجي لي فوتو. هم بارطاجيو كيما هاد لو ترافاي. فوالا لاديزيون ماسيف دي فام هذه سي اون اوتر كيستيون. فوالا هاي خرجت هذاك لو تيم الفوق، خرجت منها 2 زيدي. فوالا ان اوتر ترافاي تاع ان اوتر ايليف. شوف فوق خلاص لو تيم لي زيدي، شوف كيف يخرجوا، ومن بعد لتحت خلاص تلقى باللي الباراغراف، كتب الباراغراف تاعو. داكوغ فوالا صح. ان اوتر ايليف ايغالمون ها لي زيدي، تخرج لي زيدي دون لي بول. داكوغ فوالا، وفي الاخر خلاص تخرج تكتب لو باراغراف تاعك تو سامبلومون. فوالا راك تولات بلي كان دي زيكري اون عرب، ما يهمش راك تخمم بينك وبين روحك، المهم من بعد ايسي كيفاش تكتب مليح برك. هذا ما كان، وتحافظ على لا لونغ تاعك ودير لا ريفيزيون بيان سور باش تاسيوري بلي لا لونغ تاعك الي correct. Donc merci beaucoup pour votre attention. J'espère que قدرت نعاونكم شويه. J'espère que vous en avez profité. J'espère ان شاء الله تديو une très bonne note. Donc restez à domicile، قعدوا في الدار، ما تخرجش بزاف pour rien حتى الباك ان شاء الله. ربي يوفقكم. هذا ما كان، ودائما معكم دعوة خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.